السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنصاوب معكم واحد الكيكه بالكريمه الحامض. هاد الكيكه راهي كتجي خفيفه وكتجي عائليه كيف كتشوفوا، راهي كتجي كتعطي كميه كثيره. غير بقاو مع الفيديو غادي تشوفوا. بسم الله، غنبداو. غنحتاج لهاد الكيكه. عندي 4 البيضات، كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، كاس ديال السنيده ما عامرش، 3 الخمارات، 2 معالق ديال الحامض عصرته، وقشره ديال الحامض، معلقه كبيره. عندي هنا 4 البيضات، كاس معامرش ديال السنيده، غنقرب شويه وغنزيد عليه الزيت والحليب. غندير قشره ديال الحامض، عندي هنا معلقه، كاس ديال الزيت، دابا غنزيد كاس ديال الحليب، غنزيد 3 الخمارات، صافي. هنا راه هزت ليا 3 الكيسان ديال الدقيق. دابا غنزيد الحامض، صافي. هي تشوفوا كيفاش جات، والمول ها هو دهنته ورشيته بالدقيق، والفراره شاعلاه. غادي نطيب على عافيه مهيله ونرجعوا. صافي، هي الكيكه قادتها في المول، والفران كيف قلت لكم راه شاعلاه غير من التحت. طيب على عافيه مهيله ونرجع. صافي، الكيكه راه دخلتها الطيب. دابا غندوز نصاوب الكريمه ديال الحامض. عندي 2 بيضات، كاس ديال الحامض راه ما عامرش، وكاس ديال السنيده حتى هو ما عامرش، ومعلقه ديال قشره الحامضه، معلقه ديال الزبده، وصاشي ديال الفاني. صافي، دابا غنرمي هنا 2 بيضات، كاس ديال السنيده هو مكتوف وراه ما عامرش.
دابا غندير ندوب السنيده مع السكر مع البيض. دابا كنطرب في داك السنيده مع البيض، كتذوب ديك السنيده، عاد غادي نزيدها الحامض. ديروا الكاس ديال السنيده قد ديال الكاس ديال الحامض، ما عمرتوه غتعمروه، ما عمرتوش غديروا غير النص، غتبقاو ديروا داك القياس في السنيده وفي الحامض. صافي هنا السنيده هي دابت، صافي هنا راه طربت ديك السنيده والبيض. ضروري ما تذوبوا ديك السنيده والبيض، هادو طربها مزيان. غادي نزيدها الحامض، ها هي قشره الحامض، معلقه ديال الحامض. وهنا راه كاس ديال الحامض ما عامرش، هو صفيتو. دابا غنديرو فوق البوطه. صافي هنا راه درتو فوق البوطه، غير يبان ليا بدا كيغلى وغادا نحيدو نطفي عليه. بقاو تحركوا. صافي هنا هي بدات كتقال. صافي دابا غادا نطفي عليها، هانتوما كتشوفوا هانت بدات كتغلى. صافي غنطفي عليها. صافي دابا هي غادا نصفيها. هنا راه صفيتها، صفوها. هنا زدت عليها فاني ومعلقه الزبده. صافي هنا راه زدت عليها ساشي الفاني والزبده، معلقه الزبده، ونبقى نحركها حتى تذوب ديك الزبده. صافي هنا غنغطيها بالسلوفان باش ما ديرش القشره، وغادا نخليها تتبل. تبرد ونرجع. صافي الكيكه راه هي خرجتها من الفران، راه هي طابت. هنا عندي 100 غرام ديال بودره كريم شانتيي، وعندي كاس ديال الحليب يكون بارد. غادا نطربهم وغادي نرجع. ها هي الكريمه هي وجدات. دابا غنخويها فوق الكيكه وغادي نرجع. صافي هي الكيكه هي كتشوفوا هي جات رطبه، هانتو كي جات هي جات رطبه. دابا غنخوي فوق منها كريم شانتيي. صافي هنا هي الكيكه بعد ما قادت فوق منها الكريمه. دابا غنخوي فوق منها الكريمه ديال الحامض. صافي صافي دابا غنسرحها فوق منها.
غادا نقادها فوق منها كامله. صافي هنايا بعد ما سرحت عليها الكريمه ديال الحامض، وهنا راه دوبت غير شويه الشوكولاط ودرت معها معلقه الحليب ودرت بها هاد الخطوط، راه درت غير خطوط بساط، درت لها شكل الرخامه وصافي. دابا راه غندخلها للثلاجه تبرد واحد 4 السوايع ونرجع. كيفاش جات، راه جات هشيشه كتذوب في الفم. شوفوا كيفاش جات، راه جات زوينه مع الكريمه ديال الحامض والكيكه، راه جات هشيشه. هانتو كتشوفوا كيفاش جات. الصراحه غير جربوها، راه هي فنه، راه هي جات كذوب في الفم. ونتمنىكم تجربوها. هاد الوصفه ديال اليوم راه جات بها الحامض، جات زوينه. وإلا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنسوش ديروا اشتراك للقناه. نتمنى تشوفوا كيفاش جات، راه هي جات هشيشه.